جبت لكم اليوم وصفة سهلة بالبزاف لعشاق الفريزة. يجيكم un yaourt vraiment بزاف بنين وبزاف سهل تانيك. تابعوا معايا كامل الوصفة. مرحبا بكم أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما تشوفوا رجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو هذا وصفة تحلية، un dessert vraiment très facile وبنين بالبزاف. ان شاء الله نعطي لكم الوصفة exacte والمقادير، نقولهم بالميزان اللي عندهم الميزان، ونقولهم تانيك اللي عندهم ما عندهمش الميزان بالكاس. donc كما تشوفوا الوصفة تاع اليوم تحتاج les fraises، 500 غرام تاع فريز درتهم في الغوبو، ميكسيتهم وصفيتهم تما. هادو خلاص تميكساو وتصفاو 500 غرام. j'espère راكم فهمتوني. قلت لكم هنايا درت 200 غرام la fraise، قطعتهم قطع صغار كيما تشوفوا، وضفت 200 غرام رحيتهم mais ما صفيتهمش، ماشي obligé تصفيهم هنايا parce que هذه رايحة نحتاجوها في la sauce à la fin. نحتاجو تانيك نص كاس تاع le sucre، 100 غرام من السكر، ونحتاجو تانيك 50 غرام le beurre، ونحتاجو تانيك 3 كيسان تاع الحليب. كما تشوفوا الكاس هذا يرفد 200 غرام، 200 ملي ولا 200 غرام. كما تشوفوا السكر نحتاجو 100 غرام من السكر. donc ولا ما عندكمش الميزان ديروا نص كاس تاع السكر، sucre cristallisé normal. ونحتاجو تانيك 40 غرام من المايزينا، ولا ما عندكمش الميزان bien sûr ديروا زوج ملاعق كبار bien bombées من مايزينا. ونحتاجو تانيك 6 غرام من la vanille. انا رايحة ندير واحد sachet فيه 5 غرام وهنا عندي 4، donc حسبتهم درتهم في الميزان، donc هذو 7 غرام. تقدروا تستغناو عن la vanille normal. donc ننتقلوا لطريقه التحضير. نخلطوا كلش à froid. بسم الله. voilà الكاس الثاني تاع الحليب والكاس الثالث le sucre، ونضيفو تانيك la maïzena. المايزينا ضروري تديروها. ونضيفو تانيك la vanille. la vanille كيما قلت لكم اللي حب يدير، اللي ما حبش ما يديرش normal. voilà نخلطو كلش bien. ولا عندكم ال fouet خلطو بال fouet. donc نخلط كلش ونرجع لكم. donc bien sûr بعد ما خلطت كلش بال fouet كما تشوفوا ولا مزيج متجانس، نحطو دوكا داخل الكاسرونه. voilà et bien sûr نديرو على نار هادية ونخلطو en même temps. من المستحسن تخلطو بال fouet. انا هذا وين اللي تقطع لي ال fouet هذاك، donc معليش نخلط rapide شوية pour que يعني المكونات هذو تجانسو، juste يعقد شوية ونطفي عليه. تبعوا كامل المراحل ان شاء الله، جربوها وردوا لي الخبر، vraiment رايحين تدعيو لي parce que بزاف بزاف بنينه وسهلة تانيك. le plus important سهلة التحضير surtout مع رمضان هذا، rapide même pas 30 minutes راكي وجدتيها. vraiment الريحة تاعو تشهي. كي بدا يغلي ونطفي عليه، c'est bon راه قريب يغلي كما تشوفوا بدا عقد. كما تشوفوا بدا يغلي enfin. كما تشوفوا les côtés هادو بداو يروحوا ما يهبطوا لهنا. voilà c'est bon هكذا نطفي عليه خلاص. et دوكا رايحة نسكب directement. بسم الله. خيرت هذه صغيرة كامل. المغرف صغيرة كامل pour que ما نوسخهمش وندير حاجة متقونه ان شاء الله. ما نعمرهمش كامل parce que رايحين نزيدو la sauce de fraises هذيك اللي رايحين نوجدوها ان شاء الله. خليت هكذاك un doigt voilà exact. نزيد لها شوية، بسم الله. بخي نديرهم داخل السنيوه ونحطهم في réfrigérateur، نخليهم هكذاك 30 minutes حتى يشدوا روحهم. Et en attendant رايحين نحضروا la sauce هذيك. خرجت لي 6 كيما هادو voilà. و vraiment هادو كبار، ما على باليش ولا تشوفوهم bien، mais vraiment كبار يديو بزاف. Voilà كيما تشوفوا دوكا رايحين نحضروا la sauce هذيك تاع les fraises. Voilà donc نحتاجو نص كاس من السكر cristallisé بال grammage 100 غرام، ونحتاجو تاني 50 غرام beurre ستار. انا درت ستار. Voilà اللي ما عندوش الميزان عينك هي ميزانك كما تشوفوا. وهنا كما قلت لكم 200 غرام من les fraises قطعتهم قطع صغار des petits dés هكذا، و 200 ملي الاخرين ميكسيتهم وما صفيتهمش. Voilà ننتقلوا لطريقه التحضير كامل. Donc درت le sucre وحطيت الزبدة. الزبدة هذيك بدات تذوب، نخليوهم هكذا حتى يتكراميليزاو، من نخلطوهم bien sûr à petit feu بالك تحرقوا السكر هذاك. ولا تشوفوا la vidéo هذه في رمضان، صحة رمضانكم ان شاء الله تصوموه بالصحة والهنا وصحة فطوركم. ولا تشوفوه في السحور، صحة سحوركم تاني. Voilà donc كيما قلت لكم نخليوه حتى يتكراميليزا très bien. Après نضيفو les fraises هذوك. كيما تشوفوا بعد ما ولا هكذا presque marron، نضيفو la quantité هذيك تاع les fraises. بسم الله. Oh my God. نخلطوهم toujours النار على نار قليله bien sûr، نخلطو très bien. Bien sûr نخلطوهم très bien حتى يعقدوا. Voilà دوكا مازال تقدروا تانيك ما ترحيوش les fraises وتديروا directement 400 غرام من les fraises مقطعين قطع صغار كيما هكذا. Vraiment الوصفة هذه بنينه قد ما نقول لكم بنينه ما تامنوش، vraiment بزاف بنينه. جربوها وبعثوا لي الصور الانستغرام تاعي، راني حطيت لكم الانستغرام تاعي في اول تعليق مثبت. Voilà كيما تشوفوا بدات تقالت. Bien sûr بعد ما تخلوها تبرد كليا تزيد تقال اكثر. Voilà c'est bon نطفي عليه. Voilà دوكا نسكبها في récipient. Voilà نخلوها تبرد après نرجع لكم ان شاء الله. كما تشوفوا بعد ما la sauce هذيك بردت، خليتها بردت زادت ثقالت. Et دوكا راني رايحة نحطهم هنا الفوق. التزيين. ال dessert هذا يتاكل بارد، لازم تخلوه في ال réfrigérateur au moins 3 سوايع. نكمل ندير كامل هذو après نرجع لكم. كما تشوفوا ال dessert راه واجد، ودرت لهم تانيك وريقات تاع النعناع. كما تشوفوا يجيو بزاف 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 بنان وتانيك présentable كما تشوفوا. et دوكا راني رايحة نرجعهم ال réfrigérateur، déjà قريب الاذان هكذاك مازال 20 minutes. صحة فطوركم وشهيتكم في الجنة ان شاء الله، وبالك تنساو تجربوها وديروا لي تعليقات قولوا لي واش رايكم فيها. Voilà. بصحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله. Bye bye.